المنتخب المغربي لكرة القدم هو المنتخب اللي كيمثل المملكة المغربية لكرة القدم من عام 1957، وبالضبط فاش لعبوا ضد العراق وبقاو متعادلين ب3-3. فهو كيمثل المغرب في الاتحاد الدولي لكرة القدم دوليا، وفي الاتحاد الافريقي قاريا. كتشرف عليه الجامعة الملكية لكرة القدم اللي كانت تأسسات من وراء الاستقلال مباشرة. كيلقبوهم بأسود الأطلس، وكذلك فال tenue ديالهم كيحمل اللونين الأخضر والأحمر نسبة للراية المغربية اللي فيها هاد جوج الألوان. ومن بين الإنجازات ديالو هو أنه دا كأس إفريقيا سنة 1976 وكأس العرب مرة واحدة، وبقى في سنة 1986 للدور 16 لكأس العالم اللي كان منظم في المكسيك، وخسر بصعوبة قدام ألمانيا ب1-0. وكيبقى من اعظم انجازات هذا الفريق هو سنة 2022، العام اللي كنعيشوا فيه حنا دابا، هو ان الفريق قدر انه يتاهل للنصف النهائي عن جداره واستحقاق، وكيتعتبر اول فريق عربي وافريقي قدر يوصل لهذه النتيجة.